طيب التيبيكال انلت، ايه بقى الجرح يعني الفاير ارم المثالي؟ اول حاجه هنلاقيه سيركيولر، هنلاقيه ابريدد حواليه في ابريجن وكده، ان هو مش كات وون طبعا يعني، فاكيد هنلاقي فيه ابريجن. هنلاقي ان الايدجز بتاعته ريجولار وانفيرتد، يعني البوليت جايه من بره لجوه، فاكيد مش هنلاقي الجرح طالع لبره غير في حاله معينه هنقولها كمان شويه، بس هو جاي من بره لجوه، فاكيد هنلاقي الايدجز بتاعته داخله لجوه برضو، وهتبقى ريجولار ايدجز لان البوليت يعني مدوره، فاكيد هتبقى ريجولار. الجرح طبعا حجمه صغير بالظبط قد البوليت، مش هيبقى اكبر من كده. هنلاقي فيه سويلنج رينج عند المارجنز بتاعه الون. السويلنج رينج دي انا حاولت اجيب لها صوره بس ما لقيتلهاش، هي يعني زي مثلا في لوبريكيشن ماتيريال موجوده في البوليت زي الزيت او حاجه، فهو داخل بيحك بقى في الجسم، فبيقوم اللوبريكيشن ماتيريال دي بتبقى موجوده حوالين الإيدج، فاسمها سويلنج رينج. يبقى abraded وراوندد وريجولار inverted وسمول سايز وسويلنج رينج. ايه بقى الفاكتورز اللي بتأفكت الفيتشر اوف انلت؟ يعني ايه بقى الاختلاف ده ممكن يحصل نتيجة ايه؟ اول حاجة التايب اوف ويبون، يعني لو هو رايفل ده هنلاقي فيه بوليت، لو نون رايفل هنلاقي شوتس. اكيد طبعا البوليت هتدخل، انما الشوتس مثلا ممكن تخبط لو هي على بعد 20 متر، تخبط ومش تدخل، هتعمل بروزنج وبين بس. فده اختلاف من حسب نوع الويبون. تاني حاجة حسب الدنسيتي اوف تيشو، يعني مثلا لو هو داخل في سكال غير مثلا ما يكون داخل في سكين بس، او يعني داخل في حته ما فيهاش بون. فده الاختلاف برضو، ان كل ما يزيد الدنسيتي اوف تيشو هيزيد الدمج. بيختلف حسب الدايركشن اوف فايرنج. الدايركشن اوف فايرنج يعني مثلا لو هو موازي للجسم هيحصل راوند، ده في حاله الايه بيربنديكولار، يعني العمودي على الجسم مش موازي، هيحصل بيربنديكولار. انما بقى لو هو بيبقى مثلا abrasion extending from margin of wound indicates that the bullet was fired at angle from side. The area of abrasion is always nearest to the point weapon. يعني احنا مثلا عندنا مخبوط بزاوية، مضروب بزاوية، فهنلاقي الحتة الأقرب للويبون هنلاقيها فيها abrasion، انما الحتة البعيدة هنلاقيها عادي سموث. فهنعرف من هنا ان ده الاتجاه بتاع الفاير. في نوع كمان التانجنشيال بوليت، ده لو مضروب بزاوية. التانجنشيال بوليت ده اللي هو يعني بيمس الجسم، اسمها جرح ممسي كده. ده مجرد بس انها بتهت البادي along its side وبتعمل over oblong lacerated one. الابريجن طبعا بيبقى برضو موجود في الناحية الأقرب. برضو في حاجة نقولها في باودر ماركس، ان احنا في التانجنشيال برضو بوليت هنلاقي باودر ماركس في الناحية الأقرب دي، عشان كده ممكن نحدد الدايركشن. لو هو في تانجنشيال بوليت هنلاقي ان الباودر ماركس في الحتة الأقرب للجرح للويبن هنا، يعني الحتة دي هنلاقي فيها الابريجن اكتر واللاسوريشن، وهنلاقي برضو فيها باودر ماركس اكتر. هنعرف من هنا ان هو اتضرب من هنا لهنا. رابع حاجة بتأثر في الوند السايت اوف وند، يعني لو هو مثلا في السكالب هيعمل ستيليت انلت. ليه بقى؟ يعني هو لو في السكالب هنا هيعمل الشكل ده، ليه هيبقى الجرح بالشكل ده؟ عشان الباك بريشر اوف جازز نير فايرنج. يعني انا مثلا ضربت اهو، ففي جازز هنا ضربة، في جازز خارجة مع الفاير، ففي باك بريشر عشان في السكالب دي جامدة، فالباك بريشر ده هيقوم عاملها ستيليت شيب بالمنظر ده، حاجة مميزة. في الكورجيتد سكين زي مثلا النيك او الاكزيلا او السكروتم هيبقى الجرح irregular. الديستانس اوف فايرنج بيفرق الانلت حسب ديستانس اوف فايرنج. عندنا 3 انواع، يا اما كونتاكت فايرنج يعني لازق في بيضرب وهو لازق فيها الويبن، يا اما نير فايرنج على مسافه مثلا اقل من 2 متر، يا اما فار فايرنج. الكونتاكت فايرنج المظهر بتبقى امبريزد اجينست سكين، يعني لازقه فيها زي الصوره دي. طيب هنلاقي بقى ايه مميزات الجرح؟ هنلاقي اول حاجه
هنلاقي اول حاجة ان الجرح سيركولر، غير لو هو مثلا ضارب بزاوية. يعني هو لو كده هيبقى سيركولر، انما لو ضارب بزاوية شوية منزل ايده لتحت شوية هيبقى ايه؟ مش سيركولر. تاني حاجة هيبقى فيه thin band of contusion حواليها، هي لازقة فيها طبعا، هيبقى فيه burning كده فيحصل thin band of contusion. هيحصل ان الهير هيبقى برضو يتحرق اللي في المنطقة دي، هيحصل burning وشيرنج، يعني الحرارة الجامدة دي والفليم اللي هيطلع يعني burning وشيرنج في المنطقة دي. والمارجن بتاعتها هتبقى يعني بتبقى فيها dehydration و toughening of the margins من كتر الفليم، خلاص الوتر اللي فيها تبقى lost، وهيبقى فيه toughening المارجنز بتاعتها. هيحصل thin rim of abrasion covered with powder residue، الابريجن ده هيبقى عليه powder residue. التاتوينج هيبقى minimal لان معظم الباودر ماركس خلاص دخلت، فمش هيبقى فيها تاتوينج، هيبقى معظمه بلاكني. held tightly against the skin no powder marks but in subcutaneous tissue، لو هو لازق في الراس فاكيد الباودر ماركس مش هتعمل حاجه افكت، بس هتعمل في السبكوتينيوس تيشو بعيده عنها شويه. البون اللي اندر السكين هو اللي ممكن يظهر فيه بلاكنينج، يعني بلاكنينج مش هيظهر في السكين، هيبدا يظهر في السبكوتينيوس تيشو، لان البيرنينج هو اللي هيظهر في السكين، السبكوتينيوس تيشو هيحصل فيها بلاكنينج هي والبون. طب لو في نير انلت اقل من 2 متر هيحصل فيه اول باودر ماركس، نعرف ان هو في بلاكنينج وتاتوينج وبيرنينج. طيب لو فار انلت لو اكتر من 2 متر مش هنلاقي فيها اي باودر ماركس. كمان اللي بيفرق في الانلت ان هو type of amount and amount of powder، يعني لو احنا عندنا مثلا smokeless powder بيفرق في الانلت ان هو type of amount and amount of powder، يعني لو احنا عندنا مثلا smokeless powder قلنا انها هتبقى ما فيهاش unburned particles كتير، فهنلاقي فيه faint grayish blackening وما فيش tattooing كتير. انما مثلا لو black powder هنلاقي فيه unburned particles كتير، هنلاقي blackening كتير والتاتوينج كبير. الديت اوف فايرنج، انا هعرف الديت اوف فايرنج منين؟ يعني انا لقيت مثلا جثه وعايزه اعرف ضربت من امتى غير البوست مورتم تشينجز، يعني انا خلاص ده حاجه ممكن بقى اعرف من السلاح، لو انا مثلا لقيت السلاح جنبها اعرف بقى منه. لو مسافه اقل من 30 دقيقه لو هو بيستخدم بلاك باودر هشم ريحه H2S، دي حاجه مميزه جدا، خلاص عرفت ان ده كان بلاك باودر وقبل 30 دقيقه شميت الريحه. طيب ممكن اعمل كيميكال اناليسيز للكونتنتس اوف بارل، لو هي مثلا في بلاك باودر هلاقي كربونيست وبايكربونيست وسلفايد وسلفيت هي الكالاين، لو لقيتها نيوترال يبقى ده كان بيستخدم سموكلس باودر زي النيترايتس والنيتريتس. طيب انا ازاي اعرف الدايركشن اوف فايرنج؟ انا ممكن اعرف الدايركشن اوف فايرنج، الدايركشن اوف فايرنج بنعرفه منين؟ يعني احنا لقينا عندنا انلت واكزت، لو رسمنا خط من الانلت للاكزت خلاص هو ده اتجاه الضرب. طيب لو احنا لقينا في انلت والاكزت لو لقينا الخط ده من الانلت للاكزت في اتجاه نازل ناحية الارض، يبقى كده عرفنا، لو احنا عرفنا البوزيشن بتاع المجني عليه اللي هو الفيكتيم ساعة الويب الضرب، كده عرفنا بالظبط كان اتجاه الاسيلنت فين. ايه الفرق بقى بين الانلت والاكزت؟ يعني احنا لو شفنا جرح هنعرف مين بقى ان هو ده انلت وده اكزت. اول حاجة من حيث اللوس اوف سبستانس، هنلاقي ان اللوس اوف سبستانس اكيد كتير في الانلت وقليل. اول حاجة من حيث اللوس اوف سبستانس هنلاقي ان اللوس اوف سبستانس اكيد كتير في الانلت وقليل في الاكزت. طيب السايز هي غريبة، بس احنا هنلاقي ان الاكزت اكبر من الانلت. ليه بقى؟ لانه هو داخل بيبقى طاقة الحركة كبيرة جدا، خلاص داخل يعني طاقة الحركة كبيرة بيبقى المساحة صغيرة، انما كل ما بيبعد اكتر فبيبقى طاقة الحركة تقل، فبنلاقي السايز بتاعه بيكبر. زي هنا ده انلت وده اكزت. الباودر ماركس الادجز بتاعتها، الادجز هنلاقي الادجز في الانلت، يعني هو انلت داخل من بره لجوه، فالادجز تبقى انفيرتد يعني داخله لجوه.
طبعا هتبقى ابريدد عشان في فليم او في هوت جازز او اي حاجه، وهتبقى ريجولار. طيب وهو خارجه العكس بالظبط، هتبقى الايدجز everted not abraded irregular. الباودر ماركس، الباودر ماركس هنلاقيها طبعا في الانلت، مش هنلاقيها في الاكزit، بس هنلاقيها في النير فايرنج، يعني لو هو اكتر من 2 متر اكيد مش هنلاقي باودر ماركس، فالباودر ماركس دي مش هتنفعنا غير لو هي اقل من 2 متر. السويلنج رينج برضو هنلاقيها في الانلت مش هنلاقيها في الاكزit. الكولر اوف تيشوز اور ماسلز اراوند، احنا لو احنا بصينا هنلاقي الانلت حواليه هنلاقيه بينك شويه. ليه هنلاقيه بينك؟ عشان في كاربوكسي هيموجلوبين. الكاربوكسي هيموجلوبين ده ناتج عن الايه، الكربونيتس او الانبرند بارتيكلز دي، فهنلاقيه بينك حوالين الانلت وان يعني طبيعي نورمال في الاكزit. الكربوكسي هيموجلوبين نسبته في الانلت هنلاقيه لحد 60% في السراوندينج تيشو، في الاكزit مش هنلاقي حاجه اصلا دي. البليدنج هنلاقيه اكتر في الاكزit. ليه بقى؟ عشان هو داخل البوليت دي حرارة عالية، فممكن تعمل كوترايزيشن بتكوي السراوندينج فيسلز، فبنلاقي ما بيحصلش. البوليت دي حرارة عالية، فممكن تعمل كوترايزيشن بتكوي السراوندينج فيسلز، فبنلاقي ما بيحصلش منها بليدنج كتير، انما وهي خارجة بيقل الحرارة بتاعتها، فنحصل البليدنج كبير جدا.